معشر ممن قد هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلين إن كانت إلا سيئة واحدة فإذا هم جميع الذين مهتدون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم. ومن هذه أيها المجرمون لما أدركوا يا تعبد الشيطان المبين وأن يعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون سوف اليوم ما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم ما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط لعلهم يبصرون نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ونعمرهم نقص في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه شعرا وما ينبغي له إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا على من حولنا مالكون وذللناها لهم يركضون منها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب لا يشعرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم يسرون لا يستطيعون نصرا وهم لهم جند محضرون ولا يبلغون من عدو ما يسرون وما يعلنون أولم يروا الإنسان ما خلقناه من نطفة فإذا بصير مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي الله ويحيي قل يحيي الذي ينشأ أول مرة وبكل خلق عليم الذي جعلكم من الشجر الأخضر إلى أنتم توقدون وليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. والصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا نور الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا خاتم النبيين. يا الله يا رحمن يا رحيم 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 يا الله يا رحمن يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله جل جلاله والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا خاتم النبيين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي परवेज करते चले ये बनानी है